كنا نلعب بأمان، نمرح ونضحك في البستان. فجأة دخل غريب خلسة دون استئذان، وتخفى بيننا كالثعبان. قلنا له: من أنت؟ وكيف دخلت بيننا يا جبان؟ أنا كورونا المحتال، سوف أقضي على الأخطبوط، لأنه كان لا يغسل يديه قبل الطعام، ويحب الازدحام، ولم يلزم البيت ونظافته الشخصية. يجب علينا أن ندعو لصديقنا بالشفاء، ونضع الكمامات، ونلزم بيوتنا حتى لا يتمكن منا هذا الفيروس المحتال. فليلزم كل منا منزله،